السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من قناة وفاء سميرة. اليوم جيتكم بواحد المسمنات اللي بواحد العجينه السحريه اللي كتجي مقرمشه وزوينه وبزوج حشوات اللي اقتصاديين ومتوفرين في اي بيت. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، ودخلوا معايا المقادير وطريقه التحضير وبصحه وراحه. دابا غادي ندوزو للعجين. عندي هنايا نص كيلو ديال الدقيق، عبرت بهاد الزلافه يعني جوج سلايف تاع الدقيق فورس. عندي قبيصه ديال الملح، عندي واحد البيضه، نجي نحركها مزيان. وعندي الماء هنا دافي واحد شوي، ماشي دافي بزاف ماشي بارد، دابا بارد الحال درتو غير دافي شوي. العجين غادي يكون متماسك عندي شويه، ماشي جاري بحال ديال المسمن. اللي بغى يدير ربعه راه يدير ربعه وبيضه، حتى يبغي يدير كيلو عاد يدير جوج بيضات. دابا غادي نجمع انا هكا ونرجع معكم ونوريكم القوام ديالها. حصلت على هذا القوام هذا ودلكتها واحد شوي حتى كتولي كتطرطق. تولي رطبه. غادي نديرها في بلاستيكه وندوز معكم للحشو ديالي. عندي جوج حشوات، وحده غندير فيها الكبده ديال الدجاج مع البصله. هاد البصله غنفرقها على جوج، غندير النص هكا مقطعه رقيقه، والنص غادي نديرو في مقله اخرى. الحشو الثاني غادي ندير فيه الكفته ديال لادان. عندي هنايا شويه ديال المكور اللي قطعته رقيق بواحد الماكينه، دابا نوريها لكم. عندي هنا واحد القريعه حتى هي مقطعه رقيقه، اللي بغى يحكم يحكم. عندي واحد الخيزوه حتى هي مقطعه رقيقه. بالنسبه لهاد الحشو غادي نديرو مع الكفته. وعندي واحد الفلفله حاره وحلوه غادي نفرقها حتى هي على جوج. بالنسبه للكبده سلقتها مع شويه ديال الحامض وشويه ديال الخل وواحد المليحه. غادي ندير نص كاس هنايا ديال الزيت ونص كاس هنا. بالنسبه للعطريه اللي غادي ندير فيهم بجوج، غندير شويه ديال الخرقوم، عندي واحد المعلقه صغيره ديال الابزار، عندي معلقه صغيره ديال التحميره، عندي السودانيه مطحونه، عندي الملح، عندي الثومه غبره، وعندي ديال شويه ديال الزعتر. صافي انا غادي ندي هادو حتى نشحرهم ونضيف عليه. وعندي الشعريه الروز الصينيه اللي رقدتها وقطعتها غنديرها مع الكبده. من بعد ما درت البصله هنايا والكفته وداك الكرون درتو هنايا، غادي نزيد عليه القرعه حتى هي قطعه صغيره. غنزيد عليه ديك الخيزوه اللي درت. غادي نشحر كلشي حتى يطيب، وما غنديرش التوابل دابا حيت ما بغيتهمش يطرطقوا ليا. غادي نخلي حتى يهبط هاد الخضر تهبط كلها، واللي بغى يكتفي غير بالكفته والبصله راه ما كاين حتى مشكل. وهذه بالنسبه للكبده درتها مع البصله والفلفله
تشحروا مزيان. غادي نزيد عليهم الفيرميسيل وعاد نزيد عليهم التوابل صافي. نخليهم ما تشحرطوا. هذا اللي بالكفته وبالخضر. نزيد عليهم واحد شويه ديال لاصوص الصوجا حتى طابو. بالنسبه للخليط الثاني ديال الكبده والفيرميسيل حتى هو غادي نخليهم جانبا حتى يبردوا مزيان. غندوز للعجينه ديالي. بالنسبه للعجينه غادي نحتاج الزيت باش نسرحها. عندي هنا الزنجلان الاسود وعندي شويه ديال البافو، عندي الزيتون التزيين، وعندي واحد البيضه مع ديك الزيت اللي كندير فيها التحميره وشويه الهريسه غندهنهم بها من الفوق، وعندي شويه ديال الفرماج موتزاريلا محكوك. دابا غادي ندوز للعجينه من بعد ما ارتاحت ليا. وغادي ندير واحد شويه الزبده، نسيت ما حطيتوش، غادي ندير حتى شويه الزبده. دابا غادي نبدا نقطع شويه بشويه، تكون العجينه صغيره بحال هكا على هذا القياس. غادي نكمل هكا وندير عليهم بلاستيكه ونخليهم يرتاحوا واحد شويه على ما يتبرد ليا الخليط ديالي باش نعمرهم. من بعد ما ارتاحت ليا العجينه غادي نطلقها بشويه ديال الزيت، نطلقها مزيان. نرقق مزيان حتى تبان ليا الطبله. واحد شويه ديال الزبده ماشي بزاف، واحد شويه غناخدها غنفرقها على جوج. غادي نبدا نهز الحشو ديالي غير شويه وشويه ديال الفرماج بحال هكا. غنرد على هادي وانا كنبسط، غادي نرجع هادي فوقها هكا نديرها على شكل بريوه، نبدا نقاد القنيطه بحال هكا. ديما تكون القنيطات نبدا نسدهم وكنسرح. غادي نجيب هاد اللون نديرو هنا ونسد عليه، كتجي على هاد الشكل هذا هكا. غادي نديرها في اللاطه ديالي، نديرها في اللاطه في هاد الشكل هذا هكا. ندوز للنص الثاني بنفس الشكل. غادي ندير الحشو هنا في الوسط في الجنب عفوا، شويه ديال الفرماج اختياري، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش. غادي نجر هاد القند هذا اللي هنا، غادي ندفع للوسط ونبدا نجبد ونسرح هكا وكنسرح. اللي بغى يدير وحده كامله يديرها، اللي يدير كره وحده هكا مسمنه وحده طويله يديرها صافي. غادي نديرها هنا نوريكم وحده اخرى باش ندوز للشكل الثاني. غندير من هاد العجينه جوج ديال نديرها على شكل بريوات وعلى شكل ورده. هاد العجينه راه كنت درتها لكم، درت لكم بها بسطيله.
شاء الله نعاودو نديرو بها السيجار. اي حاجه بغيتو ديرو بها ديروها بها. شويه ديال الزبده، غير شويه ماشي بزاف، خا تقطع راه ماشي مشكل. غادي نقسمها على جوج. البصله بانت لي غليظه نبسطها بيديا ماشي مشكل. ناخذ الحشو ديالي بالنسبه لهاد الخضره اللي بغا يقرض يحكوها في الحكاكه ماشي مشكل. انا قطعت كلشي بالماكينه هكا، وانا كنزير حتى كنديرها على شكل بريوه بحال هاد الشكل هكا، ونحطها في البلاطه ديالي. الفرماج اختياري اللي بغا يديرو، واي حشو بغيتو ديروه. بغيتو غير البصله والكفته راه كفايه. الا بغيتو تدخلوا لوليداتكم الخضره، بغيتو ديروا الطون صافي بهذا الشكل هذا. دابا ندوز معكم للورده. الورده غادي نديرها على هذا الشكل هذا. نبسط الجنه ديالي مزيان. فيها فقاعات بحال درنا فيها خميره، يعني فيها خميره لا والو، ملي كترتاح. ناخذ شويه الخليط ديالي من هذا، غادي نبدا كنلوي. انا كنعمر في القناه، نلوي وانا كنعمر. اللي بغى يدير فيها الفرماج يديرو. بحال هكا ونخليها ترتاح واحد شوي. نخليوها هكا ونسرحوها هكا. غادي ندخلو هذا القنت هذا، غادي ندخلوه هنا. نتمنى تفهموا الطريقه. وهذا الاخر غادي نخرجو من هنا، وغادي نلاقيهم هنايا في الوسط حتى نحصل على وريضه وندير فيها الزيتونه بحال هذا الشكل هذا هكا. اولا ديروها سيجار الا جاتكم هذه صعيبه شويه. كنهضر بالنسبه للمبتدئات، الا جات صعيبه ديروا السيجار من الاحسن. صافي انا غنبقى على هذا الشكل هكا حتى نكمل. ندير من هاد البريوات وندير من هاد الوريضات. اللي بغى يدير هاد الشكل هكا على شكل سيجار، انا درت الحشو غادي ندير ليه هكا، نعاود ندير لهاد القنت هكا ونرد هذا ونلوي وكنجمع من الجناب. اللي ما بغاش يدير هذيك الورده تجيه صعيبه شويه، ندير بحال هكا سيجار حتى هو راه كيجي. نعاود معكم وحده. لكم الاختيار، بغيتو على شكل ورده، بغيتو مسمنه مربعه، لكم الاختيار. في بغيت ديروهم بسيطلات صغيورين نتوما اللي بغيتو. المهم هو الاساس هو العجينه خاصها ترتاح وتكون رطبه بحال هكا. غادي ندير شويه الحشو
اختياري. ونبقى كنجمع الجناب وكنلون على هذا الشكل هكا، ونحطها في اللاطه ديالي. من بعد ما ساليت الكميه اللي عندي د العجينه درت على هذا الشكل، غادي ندهنهم كيف ما قلت لكم ببيضه مع الزيت اللي كنرقد فيها شويه التحميره وشويه الهريسه. غندهنهم على هذا الشكل هكا. والفران راه شعلته 180 درجه، اللي بغى يدير ديال الغاز يشعلو حتى يسخن مزيان. ملي يدخل اللاطه ديالو ينقصها، انا شعلت من الفوق ومن التحت. غادي نقص العافيه نخليها مهيله وندخل اللاطه ديالي. بالنسبه لهادو السيجار ديالي، هادو حتى هما درتهم على شكل محينيشات، حتى هما ندهنهم. وتقدروا تزينوا باللي بغيتو اولا تخليوهم غير هكا ماشي مشكل. انا غادي نزين بشويه ديال الزنجلان اسود اولا الزنجلان عادي اللي عندكم. غنزين بشويه ديال البافون خطوط. تقدروا ديروا غير الزنجلان هادو غنخليوهم غير هكا. وهاد البريوات غادي نزينهم بشويه ديال الزنجلان اولا تخليوهم كيف ما قلت لكم غير عاديين. شي حاجه غنزينها هكا شي حاجه غنخليها عاديه. وندخلهم دابا للفران. نكمل الدهين ديالهم ندخلهم للفران كيجيو على هذا الشكل هكا. نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما طابوا لينا البريوات ديالنا والسيجار. كيجيو على هذا الشكل، كيجيو مقرمشين وتجي فيهم واحد الحشوه اللي رائعه وزوينه. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم ان شاء الله، ونتلاقى معكم في الطبق النهائي.